زي اللي صان العرب اللي يصون الأرض زي اللي صان العرب واللي يقول الحق فرض احترامه فرض وكل دفء قصة جديدة حكاية شعبية مفيدة وكل دفء قصة جديدة حكاية شعبية مفيدة قصة فاضل وتفيدة فاضل وتفيدة فيها نفوس الغش ماليها وناس لأجل الطمع عباد ماليها وناس تحب الفتن والشر ماليها يا ظالم الناس سهم أذاك حيصيبك وفعلك السوء يا مغرور حيصيبك طاوعت إبليس وشرك الجهل حيصيبك مشيت في طريق وكله معصية وهلاك الخلق شبعت أذية من إيديك وهلاك في الآخرة يبقى يا ويلك في الجحيم وهلاك عملك حتاخده معاك والمال حيصيبك الدنيا دي مزرعة للي زرع تقويه فيها الهدى والنجاح للي الصلاح تقويه ده يبقى مسعد ونفسه على الحلال تقويه وفاعل الطيبات يشكر ولا يتعب الناس يحبوه طول عمره ولا يتعب صاحب المثل المثل غالي ولا يتعب اللي افترى خاب وزرع ولم يجيب تقويه زمان من عهد فات كان الفقير من داس تملكاشش وقاعد دائما من داس غطاه من الخيش وكانت فرشته من داس اللي بيكسب حرام في مكسبه ملوحة وكل شيء يعمله في دنيته ملوحة الظلم ميال وطريق الحلال ملوحة وصاحب الحق عايش في الهوان من داس أصل الحكاية رجل ظالم وله إقطاع وكل ماله وأمواله من الإقطاع 50 فدان جمعهم من الإقطاع خلفاوي اسمه شهر اسمه بجاد الرب من جهله بيقول ده حلالي وجاد الرب والفقرة مساكين بيقولهم وجاد الرب نجينا يا رب من الظالم ومن الإقطاع وكان حده بنت واحدة بعدها ما جالوش سفينة كان اسمها غيرها خلف مجالوش وكان نفسه في ولد من اسمته مجالوش مغرور وبيقول أنا اللي الحظ صادفني أحدفها عوجة على الهربخت وصادفني اللي طوعني بكل أمان صادفني واللي خلفني بإيدي من العدم ما إلوش
شرب كاس الظلم بحر الظلم خد منه يأذي الغلابة كتير ويزل خدامينه ونحد قبله في أي طريق خد منه الرحمة والخير كان بينه وبينهم سد لأنه مجرم عن الشفقة ضميره سد إن شاف واحد بيبكي لم يقول له سد ويجر على الحد لو شبرين خد منه بنته الوحيدة تفيد الخير عليها بان من عز يومها بيومين حلوة وجمالها بان تشبه العدورد في غصنه وظهره بان راحت على المدرسة والعلم قدمها ومن ظروفها طريق النور قدمها مش راضية عن فعل أبوها وظلمه قدامها ومن علمها وتعلمها أدبها بان شايفة أبوها بظلم الخلق متعاصي والخلق شهدة وفعل وعدى متعاصي وهي بنته لأمره طوع متعاصي كرهوه جميع القرايب والبعيد والأهل ولا عد بيسمع نصيحة من أحد والأهل عارف الحقيقة ومش عامل حساب الأهل يشبه أبو جهل اتكبر وما تعاصي قالت له يا با طريق الخير قدامك الملك عندك كتير والمال قدامك احسن الى الناس تلاقي الناس قدامك اخلص ضميرك ومالك من الحرام نقيه وانزل في بستان عملك واللي طاب نقيه ولما تختر فيه قبل الطريق نقيه عملك يا ابوي تلتقيه في الاخره قدامك خدعت فينا وكان ظالم وزيه مفيش لكن تمادى في أعماله وزيه مفيش نهجار في الغيط راجل طيب وزيه مفيش الحج عبد الحكم راجل من الجدعان وكان مخلف ولد واحد من الجدعان واسمه فاضل وكان فاضل من الجدعان وحلته فدان عايش منه وغيره مفيش من أرض خلفاوي كانت مروته بتمر المية توصل ويجمع زرعته بتمر خلفاوي عينه لفدان الفقير بتمر نفسه ورماها الطمع في الراحة والجاية حيموت من الغل نار الغل والجاية ردم الأنايا بمكرونيته جاية ولا عدش مية لغيط عبد الحكم بتمر خلفاوي راح له وقال له يا حج بيعولي فدانك اللي في وسط الارض بيعولي بدل مهينك واقصر فيك بيعولي حديك اغلى تمن يجي على ظنك لازم توافق واوعى يغلبك ظنك انا بشورك لكن ما يهمني ظنك وقبل منك كتير من الناس باعولي يا خلفاوي اوعى الطب في ارضي بالعرض او بالطول مش ممكن تطول ارضي داور سابويا وبخدم بالعرق ارضي قصر كلامك ومشي من قبالي روح ده انت اناني تقول يا روح ما بعدك روح عاوز تاخد فداني وفين بقى انا روح انا سلم الروح ولا سلمش في ارضي
فداني حلتي ومن ورث الجلود فاضل وصانا ابويا عليه ووصيته فاضل وبعد مني حيبقى يزرعه فاضل خلفاوي سمع الكلام وظهر عليه غله شيع لبحراوي صاحبه كان شديد غله وقال له عبد الحكم روح في القيود غله لازم نزل وابنه تسرقه فاضل قال له لازم تزل وابنه تسرقه فاضل خدوا بالكوا بنته تفيدة كان حداها ميل ليم فاضل ما هو جرها فؤادها مال شايفاه صاحب نباها والهواها مال من دون شباب البلد كان الجدع ينحب عنده الشهامة وكان عنده الثبات ينحب فيه كل شيء عجب غير الأدب ينحب والقلب لو حب مش عاوز لجاه ولا مال خلفاوي وبحراوي اللي الغدر زاد منهم تفيد أعدى وكانت سمع الكلام منهم قالت ده فاضل أمير ليه ينظلم منهم ولاد الحرم غلهم زاد عندهم وشلوه اتربصوا في يوم لفاضل بالسلاح وشلوه والشر جوه نفوسهم حملوه وشلوه الشر جوه نفوسهم حملوه وشلوه ويومها وروه ألوان العذاب منهم خدهم كتف وراح ودار خلفاوي في مخزن القمح قال ارموه خلفاوي بالأسوأ والظلم زاد في الظلم خلفاوي عبد الحكم قام نهريها وهم زاد استغيب ابنه بقى يدور وهم زاد ويقول ده فاضل ما بيغبش وهم زاد نجيه يا رب العباد من شر خلفاوي الصبر على اللي حصل يا خلق فين هو طول عمره فاضل ما بيسيبنيش فين هو خلاني تعبان قولولي العقل فين هو خلفاوي قلنا عليه راجل من الأشرار في السلب والنهب له شلة من الأشرار عبد الحكم قام ولا هم من الأشرار راح له على الدار وقال له ابني فين هو خلفاوي قاعد شبيه الوحش ما يردش عمال يضحك وهو فرحان ما يردش يجي نص ساعة لأي سؤال ما يردش قال له يا عبد الحكم اوعى في يوم تنحد جاي تتهمني في ابنك وبالكلام تنحد أنا اسمي خلفاوي سكنتي دوام تنحد دي ما يهمنيش حد ما اللي يروح ما يردش عبد الحكم أم وأمر سلموا لله عبد الحكم أم وأمر سلموا لله رجع لداره وفوض كل شيء لله وقت العشاء قام وصلى ركعتين لله وقال إلهي بفضله العسير حيهون بالصبر أبلغ مراضي والشديد حيهون معلش معلش بكرة كل شيء حيهون والشدة حتهون برضو والأمور لله تفيدة كانت كلام عبد الحكم سمعاه وأبوها عن النصيحة لم استجاب سمعاه عرفاه شرير وله في السيئات سمعاه عبد الحكم لما أمروح ما كانش سعيد بحراوي بعده حضر فرحا قوي وسعيد
قاعد بيحكي لخلفاوي وهو سعيد وتفينا واقفة بعيد لكن كانت سمعاه. بحراوي بيقول لخلفاوي فاضل محبوس لا مية ولا زاد عنده والهوى محبوس كأنه عصفور ومن جوه القفص محبوس في مخزن القمح متكتف وزاد غمه حيموت من الجوع يبات موجوع من غمه. أنا دراعك حزيد وغم على غمه حرقت دمه وأصبح من نكد محبوس قافل عليه باب والمفاتيح وياي ومكانه مخفي لكن السر وياي بالليل حروح أحرسه وسلاحي وياي بالليل حروح أحرسه وسلاحي وياي وهم ماشي لأنه على الأزاناوي كنا أواني العشا والجو كان ناوي. خلفاوي قال له تعالى وللحديث ناوي قالوا اقعد يا بحراوي خد لك كاس وياي اقعد يا بحراوي خد لك كاس وياي. تفيد عرفة طريق الخمر ومكانها وفكرت وقتها والفكرة في مكانها بسرعة قامت وما استنتش في مكانها جابت منوم بإيدها وحطته في الخمر جابت منوم بإيدها وحطته في الخمر. خلفاوي طلب العشاء وطلب معاه الخمر أكلوا وشربوا ليلتها وتقلوا من الخمر وتفيد على جمر تيجي وتروح في مكانها. شافت أبوها وبحراوي معاه تيهين من شدة الخمر سكروا والعقول تيهين فقدوا صوابهم وكانوا عن وعيهم تيهين. تفيدة قامت بقصد شريف ومرادها خدت المفاتيح من جيب بحراوي بخفة يد ومرادها وبسرعة مشيت في جنح الليل ومرادها رايحة تنفذ غرضها واللي قام تيهين. تفيدة راحت لفاضل كسرت ايده حلت كتافه بسرعة وسيبت ايده قبل ايديها وهي قبلت ايده وقالت يا فاضل بسرعة اهرب ما عنديش وقت قوم يلا روح لابوك دغري واكسب وقت ابويا سكران وفي سكره هياخد وقت وان شافنا دلوقتي ما حنسلمش من ايده.